ان شاء الله تكونوا بخير. ارواحوا تواجدوا معايا هاد la commande مع بعض ونحكي لكم واش صرا فيها. اسمحوا لي على صوتي راه بحان شوية parce que راني تعبانة بزاف. المهم الزبونه اللي هنا قالت لي بغيت موسكوتشو تاع bébé ودبري راسك تخدمي لي، مادامها زبونه وفيه عندي ما نقدرش انا نردها. كنت مضغوطه شوية ومع ذلك كنت نوجد فيها بكل حب. ومن هذا المنظر اللي ن préparer وانا لابسه حوايج برا تعرفوني بلي راني بلا ماما اللي تعاوني. كما تعرفوا بلي ماما هي ذراعي اليمين، هي اللي تقضيلي، هي اللي تعاوني، هي اللي تشري لي الصوالح اللي نحتاجهم في الدقيقة الاخرى. المهم راني مجريتها جريات كبار معايا مسكينه، ربي يحفظها ويطول في عمرها الغالية. المهم ماما ما كانتش في الدار وتحتمت عليا انا نروح نشري واش خصني حوايج la déco و l'emballage، وراح ليا الوقت اللي نخرج فيه la commande تاعي وكان عندي غيرها، ولكن الحمد لله كملتها لها على اتم وجه. ولهنا كنت مخرجتها مديتها لها باذن المولى، ولكم ان تتخيلوا المنظر هذا. قدر الله طاحوا لي les boîtes من يدي وراح تعبي وجريتي اللي جريتهم كامل وانا عاد قريب نوصل. والحمد لله استقبلني صاحب محل كيك هاوس، ربي يجازيه ان شاء الله، ودخلني labo تاعو. حاولت نسقم معظم الحبات و la cliente تاعي كانت انسانه متفاهمه ربي يحفظها. هنا نقدر نقول لكم باللي مش النتيجة اللي نعرضها لكم ونخليها توصلكم بأبهى صوره ما نكونش تعرضت للخسائر فيها. وفي الاخير نقول لكم باللي وراء كل حاجة مليحة كاين تعب ما يبانش وصبر وجهد ودعوات ام اكيد. ربي يرزق كل واحدة على قد نيتها ويعطي لكل مجتهد نصيبه، وإن شاء الله نكون ديما عند حسن ظنكم. مع السلامة.